هل ترغب في تقليل تكلفة الإنتاج وزيادة الجودة في نفس الوقت؟ آلة تيت CNC ثنائية وثلاثية الأبعاد تجمع بين الدقة والسرعة وكفاءة الطاقة. يمكنها إنتاج مجموعة متنوعة من أشكال الأسلاك، من البسيطة إلى المعقدة، مع الحفاظ على نفس مستوى الجودة في كل مرة. مع واجهة استخدام سهلة وذكية، تصبح عملية التشغيل سلسة حتى للمشغلين الجدد. للحصول على استشارة أو عرض تجريبي، اتصل بتيت عبر واتساب أو البريد الإلكتروني.